اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور، فاعف عنا يا كريم، فاعف عنا يا رحيم. تقبل منا صيامنا وقيامنا وسجودنا وأذكارنا وتلاوتنا اللهم تقبل منا تلاوتنا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء. إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث. ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله. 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 الله.
الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. الصادقين والصابرين والقانتين والمنفقين بالأسحار الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم ارزقنا أنت خير الرازقين. اللهم ارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم اغفر لنا وأنت خير الغافرين. اللهم اغفر لنا بأنك أنت خير الغافرين. اللهم ارحمنا بأنك أنت خير الراحمين. اللهم اشفنا اللهم اشف سقيمنا أنت خير الشافين. اللهم ارحمنا أنت خير الراحمين. اللهم ارزقنا أنت خير الرازقين. اللهم قونا اللهم قونا اللهم قوي أرواحنا وأجسامنا وقلوبنا وأذهاننا. اللهم قونا أنت قوي أنت القوي المتين. اللهم قونا أنت القوي المتين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة ولا تخزنا يوم القيامة ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اجعلنا من الصابرين. اللهم اجعلنا من الصادقين. اللهم اجعلنا من القانتين. اللهم اجعلنا من المنفقين. اللهم اجعلنا من المستغفرين بالأسحار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور. فاعف عنا يا كريم. فاعف عنا يا رحيم. تقبل منا صيامنا وقيامنا وسجودنا وأذكارنا وتلاوتنا. اللهم تقبل منا تلاوتنا ودعاءنا ونداءنا. اللهم
ارحم أحوالنا لا تنظر سوء أعمالنا. اللهم ارحم أحوالنا لا تنظر سوء أعمالنا. اللهم لا تهلكنا بغضبك. اللهم لا تهلكنا بغضبك. اللهم لا تهلكنا بغضبك وعافنا قبل ذلك. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك. اللهم لا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم عليك باليهود. اللهم عليك بالصليبيين. اللهم عليك بالكفار أجمعين. اللهم عليك بالهنود. اللهم انصرنا وإخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان، وفي كشمير وفي فلسطين وفي كل مكان وفي كل مكان. اللهم انصرنا. اللهم انصرنا بجنود الملائكة. اللهم احفظنا وبلادنا وبلاد المسلمين. اللهم احفظنا وبلادنا وبلاد المسلمين. نستغفرك اللهم ونتوب إليك. وصلى الله تعالى على نبينا وحبيبنا وسيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. الله أكبر.